تفضل. انا بزماني نعم شكيت غواصي. شو شكيت غواصي وسط البحر. حلو. وايدي مكتفين من ورا، وبايدي اليمين معي ابره وبايدي اليسار معي خيط. عظيم. وبعدين؟ ايه مالك علي يمين، ما طلعت من وسط البحر لفوق الا مفوت الابره جوات الخيط. يا سيدي هي شغله بسيطة كثير كثير اللي تفضلت فيها قدام الشغلة اللي صارت مع محسوبك ابو فهمي. تفضل سمعنا. الله يزيد فضلك يا ابو عنتر. انا بزماني قصيت مقص بنص البحر وكان بايدي 25 ليرة بفك شقفي. ايه من غير يمين يا ابو عنتر، من غير يمين. ما طلعت لك من نص المي الا كنت صارفها فراسا صاص ورباع وفرنكات مشان خاطرك. ايه بصير. يا سيدي الكريم صرعنا هالسنة كوسة، اما طلعت معنا كوساية عجيبة. يا ستار يا ستار، من غير يمين ما بزل عليك يا ابو عنتر اذا بياكلوا منها كل اهل البلد وبيزيد منها. ومن غير بسر طج وبتستوي على الهلبلة كرمال خاطرك. ايه نعم. الله يرحمك يا والدي. شو والدك اخي؟ الله يرحمه. تعرف انه انت لساته والدي عم بيشتغل لهلا بسوق النحاسين. ايه ايه بعرف. وهلا عم يفصل طنجرة قطرها 150 كيلو متر مربع. طنجرة قطرها 150 كيلو متر مربع؟ ايه وشنطيين. شنطيين؟ ايه وي. وشو بده يعمل بهالطنجرة؟ بده يطبخ الكوساية تبعكم بابا. طج.